بتقوى الإله نجا من نجا وفاز وصار إلى ما رجا. ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا، ويرزقه من حيث لا يحتسب وإن ضاق أمر. سلام الله عليكم حبيباتي، مرحبا بكم معي في قناتي، قناة مطبخ وتدابير نجم الدين. اليوم جبت لكم وصفة كيكة تجي هشيشة، تجي خفيفة وتجي روعة في البنة. نروحوا للمقادير. انا وش راح نحتاج؟ راح نحتاج زوج بيضات، نحتاج 4 ملاعق زيت، نحتاج 4 ملاعق سكر عادي، ملعقة كاكاو، 8 ملاعق فرينة، وملعقتين قفريت يكون مرحي. اللي ما عندوش القفريت يقدر يستغنى عليه. وعندي رشة ملح، عندي لافاني، وعندي مغرف وحدة خميرة تاع قاطو، باكي خميرة تاع قاطو. نروحو دركا لطريقة التحضير. نجيب ريسيبيون نلوح فيه البيض تاعي ورشة تاع ملح، نخلطهم مع بعضهم. ونحتاج نصف كأس حليب، اني نسيتو. نجيب ريسيبيون نخلط البيض تاعي مع رشة الملح، نخلطه مليح بالفوي برك اليدوية ولا بفرشيطة عادي. ونجيب السكر تاعي. هنا راه هو كي تحذف لي مقطع ولا ما صورتوش ما مباليش وين راح ندير 4 ملاعق سكر، 4 ملاعق زيت ولافاني، نخلطهم مليح مع بعضهم. كي يتخلطوا لي مليح ويتجانسوا راح نضيف عليهم نص كاس حليب ونزيد نخلط. بعد ما ضفت هذوك المكونات تاعي كامل جبت صفايه وراح نصفي الكاكاو والفارينه والخميره تاعي باش نهويهم. لحت مغرف كاكاو و8 ملاعق فرينه ووحده خميره تاع قاطو، وغربلتهم مع بعضهم. ومن بعد قعدت نخلط في الخليط تاعي مليح. هنا راني نخلط في الخليط تاعي حتى يتجانس. هنا زدت ضفت له 2 ملاعق قفريت. هنا القفريت عطاه واحد البنه ما بانت شوكولا، ما عطاه واحد البنه مغايره على الكيك اللي ما فين ناكلوه. اللي ما عندهاش تقدر تستغنى عليه. هنا الخليط تاعي راه هو كي سي بون، راه واجد. جبت المول تاعي. هنا المول تاعي راني دهنته بالزبده وبالفارينه وغبرته بالفارينه ولحت فيه الخليط تاعي. شوفوا هنا البنات راني ما عمرتوش حتى للفم، راني درته ناقص اصبع باش يعطيني باش كي يطلع لي ما يفيضليش. هنايا بعد ما انا قبل ما نبدا نخدم كنت شعلت الفور سما سخون. هنا راهي كي طابت الكيكه تاعي، يعني جربت بالموس، بيكيتها بالموس لقيتها باللي راهي ناشفه من داخل، سما راهي طايبه. حنروح نقلبو في صحن التقديم تاعي. هنا راني قلبتو وراح نشربو بالنيسكافيه. اللي عندها النيسكافيه تذوبها في الماء، اللي ما عندهاش طيب قهوه وتشربها. اللي ما تحبش الذوق تاع القهوه تقدر تشربها بعصير ولا تخدم شاربات وتشرب الكيكه تاعها كامل. هنا بعد ما شربت الكيكه شوفوا قوامها جات اسفنجيه، جات روعه. قد ما راح نقولكم حتى نجربوها باش. هنا واش راح ندير؟ راح نروح نخدم القناش تاعي باش نحطه في النص. هنا حكمت 100 غرام كريم فريش مع 100 غرام شوكولا بلون. تقدروا ديروا شوكولا نوار، تقدروا ديروا لي غام، نتوما كيما حبيتوا. انا هنايا كي عاد راح ندير تزيين تاع الشموع فضلت انه الشوكولا راح تكون بيضة. ونقدروا نزيدوا فيها اللي ما عندهاش كريم فريش تقدر تدير فيها ياغورت.
القولي حبت هنا فرغتوه في النص، وعندكم تفرغوه ويفيض لكم منه، منفرغوا بشويه. وشوفوا بعد ما فرغتوه حطيتوه حطيتها في الثلاجه حتى برد تماما. هذاك القناش حكم روحو. جيت للتزيين هذا تاع الشموع، حطيت المقافل تاع القرعه وغبرت عليه، وجيت حطيت فيهم هذوك الطيبات باش يعطيني شغل تجيني شغل شمعة على شكل شمعة. هنا راه هي كي واجده الكيكه تاعي. ان شاء الله تجربوها، وان شاء الله تحبوا الوصفه هذه وتعتمدوها ديما. راكم ديروها في وقفه، انا درتها في وقفه. تقدروا تزينوا بالشي اللي عندكم في الدار، بالحوايج اللي بغيتوهم، تعمروا كيما حبيتوا. انا هنا درتها في المولد النبوي الشريف، خيرت انه التام تاعي يكون هكا بالشموع، على بها درت لكم هذا التزيين. هنايا جيت نعتلكم كيفاه جا القوام تاعها، كيف راهي هشيشه، كيف راهي اسفنجيه. نتمنى تجربوها. ما بقى لي غير نقولكم تبقاو على خير.